الاتحاد الأوروبي يمدد عقوباته الاقتصادية على تركيا بسبب أنشطتها في البحر المتوسط. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد. أعلن الاتحاد الأوروبي تمديد عقوباته على تركيا بسبب أنشطتها غير القانونية في البحر المتوسط. واعتمد المجلس الأوروبي اليوم قرارا بتمديد الإطار الحالي للتدابير التنفيذية على أنشطة الحفر التركية غير المصرح بها في شرق البحر المتوسط حتى 12 نوفمبر 2021، وبذلك سيحتفظ الاتحاد بقدرته على فرض تدابير تنفيذية جديدة على الأشخاص أو الكيانات المسؤولة عن أنشطة الحفر غير المصرح بها للهيدروكربونات في شرق البحر المتوسط أو للأنشطة التي تشارك بها. وتتكون العقوبات من حظر السفر إلى الاتحاد الأوروبي وتجميد أصول الأشخاص وتجميد أصول الكيانات. بالإضافة إلى ذلك يحظر على الأشخاص والكيانات في الاتحاد الأوروبي توفير الأموال للمدرجين على لائحة العقوبات. وازدادت حدة الأزمة القائمة بين دول الاتحاد الأوروبي وعلى رأسه فرنسا من جهة وتركيا من جهة أخرى، وذلك بعد تحركات أنقرة الأخيرة في شرق المتوسط وتهديد الاتحاد بفرض عقوبات على تركيا. وأكدت أنقرة مجددا رغبتها في حل أي خلافات في منطقة شرق المتوسط عبر الحوار، داعية الاتحاد الأوروبي إلى حث اليونان وعلى تجنب الخطوات الاستفزازية واللجوء إلى الحوار مع تركيا. وقال وزير الخارجية الفرنسي جان إيف لو دريان إن المجلس الأوروبي المقرر عقده في نهاية شهر سبتمبر الماضي سيخصص في المقام الأول للمسألة التركية والتوتر في شرق البحر المتوسط، وبخاصة درس فرض عقوبات على أنقرة. وقال لودريان لإذاعة فرانس إنتر: نقول لتركيا من الآن وحتى عقد المجلس الأوروبي يجب إبداء القدرة على مناقشة شرق المتوسط أولا. وأضاف أن أمر مناقشة هذه المسألة يعود للأتراك، هذا ممكن، وتبع حينها ندخل في مرحلة فعالة حول جميع المشاكل المطروحة. وأوضح لودريان أن المجلس الأوروبي المقرر عقده في نهاية هذا الشهر سيخصص في المقام الأول للمسألة التركية والتوتر في شرق البحر الأبيض المتوسط، وبخاصة درس فرض عقوبات على أنقرة. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد.